يا سلام بقى لما تبقى عايز تاكل كبدة جملي فتاخد بعضك وتطلع على كرداسة معقل الكبدة الجملي. جربنا نروح عند واحد عنده مجموعة من الطاسات كده، بتقعد حوالين الطاسة انت واللي معاك وتتفرج بقى على الكبدة الجمل وهي بتتعمل قدامك لو انت حابب تشوف التجربة قدام عينيك. اول حاجة بيحط طبعا شوية زيت وبعدين يروح نازل باللية، يقعد يظبط اللية علشان طبعا هي دي اللي بتدي نكهة للكبدة الجمل وبتدي ريحة. بعد كده بينزل بالقلب واللحمة الجملي، تاخد لها شوية سوا على النار لان طبعا دي بتحتاج سوا اكتر من الكبدة. يقعد يقلب فيها لغاية ما توصل لدرجة سوا معينة. وفي حاجة عايز اقول لكم عليها، لو جات لك الكبدة فيها عرق دم وما راحتش مع التسوية لازم تقول له غير لك الكبدة، علشان الدم اللي في الكبدة ده خطر على صحتك. وخدوا بالكم كويس قبل ما تاكلوا الكبدة تتأكدوا ان هي من غير دم، ان هي التسوية بتاعتها كويسة وما فيهاش دم، لان في احيانا الكبدة بيبقى فيها عرق دم. طبعا من كتر الروايح اللي انت بتشوفها كده والدخان والريحة الجميلة دي انت نفسك بتتفتح، فبيقعد يقلب يقلب والريحة طبعا بتردم ريحة انت، يعني انت بتاخد شوية روايح كده تتردم بيها. يا سلام بقى وانت دماغك بتتسلطن مع الريحة دي. يقعد سايبها كده لغاية ما تاخد سوا معين وشكل معين. وبعدين بقى لو انت عايزها مشطشطة بينزلك بشوية فلفل اخضر وده اللي هنشوفه دلوقتي. لو انت مش عايزها مشطشطة تقول له ما يحطلكش فلفل اخضر. وبرضو انت اللي بتختار كمية الفلفل الاخضر على حسب ايه يعني درجة الشطشطة اللي فيها. يقعد يقلب بقى مع الفلفل الاخضر لما نزل والريحة طالعة طبعا. مع اللية مع الفلفل مع القلب واللحمة، وبعدين يبدأ يطلعها على حرف الطاسة. بعد شوية ما يقلب معاها الكبدة، تاخد لها الكبدة كده ايه جملي تشويحة سريعة، وبعدها بيطلعها على حرف الطاسة علشان خاطر يبدأ يجهز الصوص بتاعها. طبعا الكبدة الجملي ما بيسيبهاش كتير في النار عشان طبعا ما تنشفش وما تشدش فتبقى عاملة زي البلاستيك. يبدأ بقى يطلع الكبدة كده والحاجات على حرف الطاسة زي ما قلنا، وينزل بقى بالصوص اللي هو عبارة عن الطماطم مع شوية زيت تانيين علشان يظبط صوص الطماطم. وبيظبطه طبعا هنشوفه دلوقتي وهو بيجيب الهراسة وبيهرس الطماطم علشان تدي طعم جميل للكبدة. في ناس طبعا بتحب طماطم وفي ناس بتحب الكبدة من غير ولا فلفل ولا طماطم. ده طبعا بيرجع لاختيارك انت، واللي بيشتغل ده طبعا بيعمل له 20-30 طلب في اليوم، فهو اسطى فاهم وحافظ هو بيعمل ايه. انت مجرد انت بتوجهه بتقوله طلباتك ايه وهو بيعملها. طبعا احنا جبنا شوية حاجات كده جنب الكبدة، جبنا فراخ مشوية وكفتة، وبينزل لك برضه سلطات. ويا سلام بقى رغيف العيش بقى كده وهو طازة طازة مع الطاسة، يعني الطاسة والعيش الطازة يعملوا شغل جامد جدا مع الكبدة الجملي. بعد ما بيعمل الصوص بتاع الطماطم وبيهرسه بالهراسة، خد بالك. والدخان طبعا بالريحة طالع عليك انت واللي حواليك. ممكن تغمس لك رغيف عيش كده من الريحة كده وتقوم تمشي وتسيب غيرك ياكل ويحاسب. انت تكتفي بالريحة والدخان بتاع الشغل ده.
انزل بقى بالكبدة والحلويات اللي معاها بقى، اللية والقلب واللحمة الجملي. يلا انزل بيهم بقى كده واديها التقليبتين التمام اللي هما الفينش بتاعك، علشان خاطر تخش بقى بالعيش الطازة عالطاسة وتستمتع بآخر لقمة عيش مع آخر كبداية مع آخر ليا، حتة في اللية مع آخر صوص موجود في الطاسة. ده إذا ما كلتش الطاسة بعد الكبدة. طبعا أكلة جميلة بالهنا والشفا.